Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Surah Al-Qadr, word by word. Let's start. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu. إنا أنزلناه إنا أنزلناه في ليلة القدر في ليلة القدر في ليلة القدر وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما ليلة القدر ما ليلة القدر ما ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. If you stop, it's going to be salam. سلام هي حتى مطلع الفجر. That's it. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah Hafiz.